الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما حكم العطر والبخور للصائم؟ أولا، العطر لا يؤثر أبدا، وهو مجرد رائحة ولا تعد أن تكون رائحة، فلا تدخل إلى الجوف ولا تؤثر. لكن العلماء اختلفوا في البخور الذي يخرج دخانا له جرم مشاهدة، فقد ذهب كثير من العلماء إلى أن البخور مفطر، وذلك لأنه يحمل جرما مشاهدا، فمن استنشقه واقترب منه كثيرا دخل شيء منه إلى جوفه. لذلك ذهب كثير من العلماء ومنهم الأئمة الأربعة إلى أنه يفطر الصائم. أما لو شم رائحة البخور من بعيد فهي لا تؤثر أبدا على صومه، لأنه لم يدخل إليه ذلك الدخان الذي يشبه الجرم الذي تراه العين. والحمد لله رب العالمين.